تاريخ اليوم اكو مدرسه معتدي على هاي الطالبة. شبيش عمو ويا المديرة مال المدرسة؟ ومنو اللي سوى بيك هيك؟ انا ما قلت له، بس كنا عندنا درس عربي، المدرسة قاعده، قلت لها: ست، عادي اروح اشتري اجيب مي من المطاره مالتي جوا؟ قالت لي: اي روحي عادي. ما طولت 5 ثواني، رجعت طالبات مشتكات علي يوم العربي، نزلت. يعني انت داخل المدرسه، ما أنا طلعتي خارج؟ لا، اصلا حتى يعني يم الصف كان عادي. المدرسة صاحتني، نزلوا علي ترى، قالوا نور فخر مشتكين عليك. انا نزلت، قالت لي: ليش هيك؟ قامت تغلط علي، قالت لي: اذا انت اهلك ما مربيك، اربيك واربي اهلك واحط القندره بحلقكم. وبحلق. اي، وبحلق ابوك. قلت لها زين، هذا شنو الدم؟ هذا شنو؟ هاي المدرسة، أنا صعدت فوق، قمت أبكي، نزلت، كان تجيني الست سوزان، نزلتني سحل من الدرج قدام الطالبات وضربتني، والله يمكن ب10 رجلات ضربتني، وضربتني كل قطعة على خشم، الا خشمة القدم، وهاي من عشر هاي، ومن عدا الخشم الخمش اللي هنا ضرب خمشني وهاي. زين عمو، شو اسمها المدرسة مالتكم؟ مدرسة الرؤية. من المديرة؟ ست ميعاد. هي ست ميعاد، وبعد من وياها؟ سوزان. ست سوزان. وهذا الدم، شوفوا يا سيادة الوزير، اذا عندكم هيك مدرسين ومدرسات مستفحلين على الطلاب، فهذا الامر قدامكم، واحنا قمنا دعوه قضائية ويصير خير ان شاء الله.